السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا وسهلا بكم. والنهاردة هنحل مع بعض أسئلة على الدرس الأول في الوحدة الثانية، توزيع سكان وطننا العربي، في كتاب الامتحان صفحة 80. احنا هنحل الأسئلة على جزئين، ده الجزء الأول. الجزء الثاني هتلاقيه عندك في الوصف تحت معاه الامتحان. يبقى الدرس ده احنا هنحله على جزئين، ده الجزء الأول، والجزء الثاني هتلاقيه في الوصف تحت عندك. اولا لو انت لسه جديد معانا واول مره تشوفنا، يا ريت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل ليصلك كل جديد. السؤال الاول، اختر الاجابه الصحيحه مما بين القوسين. 1. يتركز السكان بالوطن العربي في المناطق السهليه. يبقى السكان بيتركزوا في المناطق السهليه لقيام الزراعه، وبيقلوا فوق المرتفعات، ومع ذلك يفضل سكان لبنان واليمن سكن المرتفعات بسبب اعتدال المناخ. 2. ترتفع الكثافة السكانية بغرب دولة اليمن. يبقى ترتفع الكثافة السكانية بغرب دولة اليمن زي ما قلنا، لأن سكان اليمن بيفضلوا سكن المرتفعات بسبب اعتدال المناخ. 3. أي من الدول العربية الآتية ترتفع بها الكثافة السكانية بالرغم من انتماء معظمها إلى الإقليم الصحراوي الحار. ترتفع الكثافة السكانية بدولة مصر رغم انتمائها للإقليم الصحراوي الحار، لأن معظم محافظات مصر بتتركز على وادي النيل والدلتا. يبقى بتتبع الكثافة السكانية في مصر حول وادي النيل والدلتا. 4. يوجد تطابق بين مناطق تركز سكان الوطن العربي وتوافر المياه العذبة. يبقى بيتركز سكان الوطن العربي حول مناطق توفر المياه العذبة. 5. أثر النشاط الاقتصادي الموضح بالصورة المقابلة على تركز سكان بصورة واضحة في بعض المناطق بدولة. الصورة اللي قدامنا دي منطقة لاستخراج البترول والغاز الطبيعي، فدي بلاقيها في دولة السعودية، لأن السعودية من ضمن الدول اللي بتشتهر باستخراج البترول من الخليج العربي. 6. يظهر أثر الزيادة غير الطبيعية للسكان بوضوح في دولة الزيادة غير طبيعية اللي هي الهجرة في دولة السعودية. 7. يرتبط توطن السكان في مناطق الواحات بالمياه الجوفية. يبقى بتركز السكان في الواحات بسبب وجود المياه الجوفية اللي هي مياه الآبار والعيون. 8. من الدول العربية التي أثرت الحروب والصراعات في عدد سكانها وكثافاتهم هي دولة فلسطين، لأن دولة فلسطين بيقتل أعداد من السكان بسبب الحروب والصراعات، فبكده بتأثر الحروب والصراعات على عدد السكان في فلسطين. 9. من البلاد العربية التي تعاني قلة في الموارد الاقتصادية دولة مصر. يبقى دولة مصر بتعاني من قلة في الموارد وزيادة في عدد السكان. 10. دول الخليج من دول الوطن العربي التي لديها عجز في السكان وفائض في الموارد. يبقى دول الخليج عندها عجز في السكان وفائض في الموارد. أما دولة مصر وسوريا ففي فائض في السكان وعجز في الموارد. 11. أي من الدول العربية الآتية تعاني نقصا في الأيدي العاملة؟ دولة الكويت. يبقى من الدول العربية اللي بتعاني نقصا في الأيدي العاملة دولة الكويت. 12. تصنف محافظة القاهرة على أنها من المناطق السكنية مرتفعة الكثافة جدا. 13. الدولة العربية التي يرتفع بها معدل البطالة دولة سوريا. يبقى سوريا ومصر فيها معدل بطالة. 2. أمامك خريطة الوطن العربي، يكتب ما تدل عليه الأرقام التالية. 1. الرقم يمثل منطقة ذات كثافة سكانية متوسطة. الرقم اللي بيمثل منطقة ذات كثافة سكانية متوسطة هو رقم 3 على ساحل بلاد الشام. يبقى ساحل بلاد الشام دي منطقة ذات كثافة سكانية متوسطة، يبقى الرقم 3. 2. يشير الرقم إلى دولة بها صراعات وحروب. الدولة اللي بها صراعات وحروب هي الدولة رقم 6 دولة فلسطين، يبقى رقم 6 و6 دي دولة فلسطين. 3. منطقة تنخفض الكثافة السكانية بها تمثل الرقم. المنطقة اللي بتنخفض فيها الكثافة السكانية هي رقم 1، ديت هضبة الشطوط رقم 1.
4. الدولة رقم بها عجز في القوى العاملة. الدولة اللي بها عجز في القوى العاملة وزيادة في الموارد هي رقم 5 اللي هي السعودية. 5. يشير الرقم إلى منطقة ذات كثافة سكانية مرتفعة جدا. المنطقة اللي بتشير إلى الكثافة السكانية المرتفعة جدا هي رقم 2 على وادي النيل والدلتا في مصر، يبقى رقم 2. 6. الرقم 4 يشير إلى منطقة ذات كثافة سكانية. رقم 4. بعض المناطق المتفرقة على ساحل البحر المتوسط. رقم 4 ديت منطقة ذات كثافة سكانية متوسطة. 3. أمامك مجموعة من العوامل المؤثرة في توزيع السكان، صنفها في الجدول الآتي حسب المطلوب. عندي عوامل طبيعية وعوامل بشرية بتؤثر في توزيع السكان. رقم 1 التضاريس، ديت عوامل طبيعية. 2 الأنشطة البشرية، عوامل بشرية. 3 المناخ، عوامل طبيعية. 4 الصراعات والحروب، عوامل بشرية. على فكرة دي الأنشطة الاقتصادية، هي تنفع الأنشطة البشرية برضو اللي هي التجارة والصناعة والزراعة والتعدين، دي كلها أنشطة بشرية اقتصادية. 5 النقل والمواصلات، عوامل بشرية. موارد المياه والتربة الخصبة، عوامل طبيعية، يبقى موارد المياه والتربة الخصبة عوامل طبيعية. 4 اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع التصويب. 1 يعتبر معدل النمو السكاني في الوطن العربي معدل منخفض عن المستوى العالمي. خطأ، لأن معدل النمو السكاني في الوطن العربي ده معدل مرتفع، ومعدل النمو السكاني في الوطن العربي 2.6%، يبقى معدل النمو السكاني في الوطن العربي 2.6%، وهو معدل مرتفع. 2 ترتفع نسبة الوفيات في بعض الدول العربية مثل الصومال. صواب، بسبب المجاعات، دولة الصومال فيها مجاعات، فبترتفع نسبة الوفيات في دولة الصومال بسبب المجاعات. 3 تنخفض الكثافة السكانية في وادي النيل والدلتا. خطأ، لأن ترتفع الكثافة السكانية في وادي النيل والدلتا بمصر. 4 يفضل السكان الإقامة في المناطق الساحلية الخصبة. صواب، لقيام الزراعة. 5 يقل السكان في المناطق ذات المناخ الحار والجاف. صواب، يقل السكان في المناطق ذات المناخ الحار والجاف، ويتركز السكان في المناطق ذات المناخ المعتدل الممطر. 6 تتوسط الكثافة السكانية في المناطق الرعوية. خطأ، بتنخفض الكثافة السكانية في المناطق الرعوية. 7 توفر وسائل النقل والمواصلات من العوامل البشرية التي تجذب السكان للإقامة والاستقرار. صواب. 8 تعاني مصر نقصا سكانيا وزيادة في الموارد الاقتصادية. خطأ، العكس، تعاني مصر زيادة في السكان وقلة في الموارد، يبقى تعاني مصر زيادة في السكان وقلة في الموارد الاقتصادية. 5 اكتب ما تدل عليه كل عبارة مما يأتي. 1 زيادة عدد السكان في الدول المستقبلة للمهاجرين. الزيادة غير الطبيعية، يبقى الزيادة غير الطبيعية هي زيادة عدد السكان في الدول المستقبلة للمهاجرين. 2 نسبة عدد السكان إلى المساحة التي يقيمون عليها. الكثافة السكانية، يبقى الكثافة السكانية هي نسبة عدد السكان إلى المساحة التي يقيمون عليها. 3 العلاقة غير المتوازنة بين السكان والموارد الاقتصادية. المشكلة السكانية، يبقى المشكلة السكانية هي العلاقة غير المتوازنة بين السكان والموارد الاقتصادية. 6 بما تفسر. 1 ارتفاع معدل الزيادة الطبيعية للسكان في الوطن العربي بسبب ارتفاع معدل المواليد وانخفاض معدل الوفيات، يبقى بسبب ارتفاع معدل المواليد وانخفاض معدل الوفيات. 2 انخفاض معدل الوفيات في معظم الدول العربية بسبب تحسن الأحوال الصحية وتقدم الرعاية الطبية للأطفال وارتفاع مستوى المعيشة، يبقى بسبب تحسن الأحوال الصحية وتقدم الرعاية الطبية للأطفال وارتفاع مستوى المعيشة. 3 ارتفاع معدل الوفيات في بعض دول الوطن العربي بسبب الحروب والمجاعات في بعض الدول مثل فلسطين وسوريا والعراق والصومال، يبقى بسبب الحروب والصراعات في بعض الدول مثل فلسطين وسوريا والعراق والصومال. 4 اختلاف توزيع السكان في الوطن العربي من منطقة لأخرى بسبب العوامل الطبيعية والعوامل البشرية. العوامل الطبيعية مثل موارد المياه والتربة الخصبة والتضاريس والمناخ، والعوامل البشرية مثل الأنشطة الاقتصادية والصراعات والحروب والنقل والمواصلات، يبقى بسبب العوامل الطبيعية من موارد المياه والتربة الخصبة والتضاريس والمناخ، والعوامل البشرية مثل الأنشطة الاقتصادية والصراعات والحروب والنقل والمواصلات.
4. ارتفاع كثافة السكان في وادي النيل ودلتاه بمصر بسبب وفرة موارد المياه العذبة والتربة الخصبة. يبقى بسبب وفرة المياه العذبة والتربة الخصبة لقيام الزراعة. 6. تركز سكان الصحاري في الواحات بسبب وجود المياه الجوفية والتربة الصالحة للزراعة. يبقى بسبب وجود المياه الجوفية والتربة الصالحة للزراعة. 7. يفضل سكان لبنان واليمن سكن الجبال بسبب اعتدال المناخ نتيجة الارتفاع. يبقى بسبب اعتدال المناخ نتيجة الارتفاع. 8. ارتفاع الكثافة السكانية في مناطق التعدين واستخراج مصادر الطاقة بسبب توافر فرص العمل وارتفاع الدخل. يبقى بسبب وفرة فرص العمل وارتفاع الدخل. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية حل الجزء الأول من أسئلة الدرس الأول. وما تنساش تتابع معانا حل الجزء الثاني، هتلاقيه عندك في الوصف تحت. واشوفكم في فيديو جديد. كان معكم معلم أول دراسات اجتماعية مستر أحمد زغلول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.